الأهلي القمة اسم على مسمى، ومين تليق بيه القمة زي النادي الأهلي؟ أهلا بيكم في حلقة جديدة من الأهلي خط أحمر. أهلا بيك يا أسامة. أهلا بيك يا فارس، وأهلا بكل مشاهدي قناة النادي الأهلي في كل مكان. بالفعل الأهلي القمة، طبعا كلمات جميلة الأستاذ أيمن بهجت قمر، وألحان طبعا هشام جمال، عمل رائع جدا يليق بالنادي الأهلي، طبعا بنشكرهم جدا عليه. نشكر كل القائمين على العمل، نشكر كل المسؤولين داخل النادي الأهلي اللي كانوا مشرفين على حفل يليق بالنادي الأهلي ويليق بأهل القمة. ولكن في مقولة للشاعر الفلسطيني محمود درويش، وهي مقولة شهيرة بتقول ما دمت أحلم فأنا حي. المقولة دي بتنطبق على مشهد شفناه في الاحتفالية لكابتن محمود الخطيب وهو بينظر للنجوم العشرة. كابتن محمود الخطيب في لقطة شهيرة شفت فيها تجسيد مقولة ما دمت أحلم فأنا حي. ده شعار النادي الأهلي. كمان مسيرة غريبة جدا، كابتن محمود الخطيب هو الاسم اللي ارتبط بالعشر بطولات. 1982 بطولة النادي الأهلي الأولى كان كابتن محمود الخطيب فارسها الأول بمباراة كوتوكو ذهاب وعودة، سجل هدفين، وفي العودة أمام قبائل الأشانتي في مباراة صعبة جدا كان ليه بصمته. 1987 كابتن محمود الخطيب كان بينهي مسيرته والخروج من الباب الكبير، بيصاب قبل المباراة ب 14 يوم في مباراة المحلة بكسر في الوجه. كل التقارير الطبية بتقول انه مستحيل يشارك، وبينزل ربع ساعة امام الهلال السوداني بيقدم ربع ساعة للتاريخ عشان يكتب عنها كاتبنا الكبير ابراهيم حجازي، وهي تكون الحدث الابرز في اللي قدمه كابتن محمود الخطيب. 2001 عضو مجلس إدارة، 2005 2006 2008 2012 2013 نائب لرئيس مجلس الإدارة. وكابتن محمود الخطيب بنتذكر في 2006 بعد هدف أبو تريكة وهو بيجري في رادس احتفالا بالهدف. 2020 كانت بطولة غريبة بتيجي بعد ملابسات صعبة جدا مر بيها النادي الأهلي. كابتن محمود الخطيب بيتعرض لظروف صعبة الكثير بينال منه ولكن يصمد، وتيجي المكافأة الإلهية لكابتن محمود الخطيب ويحقق البطولة الغائبة عن النادي الأهلي لسنوات، ويسجد سجدة شكر يمكن كان فيها كل الشكر والعرفان لربنا اللي نصره في لحظة كانت هامة جدا. وطبعا اللي بيشكر ربنا ربنا بيزيده. السنة اللي بعدها النادي الأهلي بيحقق النجمة العشرة عشان تكون عشر بطولات كلهم بيشارك كابتن محمود الخطيب في تحقيقهم. وبفتكر هنا مقولة كابتن محمد أبو تريكة، الأسطورة محمود الخطيب هو أسطورة لن تتكرر في تاريخ النادي الأهلي، ويظل شعاره ما دمت أحلم فأنا حي.